أحسن الله إليكم صاحب الفضيلة. وهذا السائل يقول: هل من لم يكفر تارك الصلاة تهاونا يكون من المرجئة؟ نعم، هذا نوع إرجاء، هذا نوع من الإرجاء. إن كان يعتقد أن العمل ليس من الإيمان ومنه الصلاة هذا مرجئ. أما إذا كان يعتقد أن العمل من الإيمان لكنه قال تارك الصلاة لا يكفر كسائر الأعمال ينقص بها الإيمان ولا يكفر، هذا أخذ بقول بعض العلماء ولهم شبهات لكن لا يعد مرجئا. إذا كان معتمدا على قول وعلى شبهات يستدل بها فلا يقال انه مرجئ، يقال انه مخطئ. نعم.